سلام سلام شيرات، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس. كي راكم دايرين مع رمضان؟ صحة فطوركم وصحة سحوركم. طولت عليكم هذا الخطرة، mais هذا الخطرة رانا مع التحضيرات تاع العيد، قلت نوريكم شراني نحضر للعيد، شراني نوجد للعيد باش تدوا فكرة وبالك تبغوا تخدموها كمشروع. راه مشروع مربح كما راكم تشوفوا. هادو كاع كما راكم تشوفوا هادو les commandes اللي commandوهم عليا، راني نوجد فيهم وقلت نوريكم شاراني نوجد. يا درا نتوما كي راكم مع رمضان هاد الخطرة فاز بالخف، ان شاء الله ربي يغفر لنا وان شاء الله ربي ينعاد علينا بالصحة والهنا، ان شاء الله يا ربي تعيدوا بالصحة تاني والهنا اذا ما تلاقيناش. شوفوا اليوم جيت وجبت لكم هذا المشروع، ها كيما راكم تشوفوا راني نوجد هادو، شريت هادو البوفات وكاع، يعني مشروع مربح اللي راه باغي تخدم على روحها في رمضان غير من دركا تبدا. كيما هادو شوفوا شيرات، هادو راهم كاع مكوموندينهم عليا. كاين شيرات وكاين شاشره، مازال ما كملتهمش. هادو يجو boîte، دوك نكملهم ونعاود نوريكم كيفاش يجو ونقول لكم ثاني السعر تاعهم، سعر البيع تاعهم. كاين ثاني هادو ماشي كيما هادو، دوك نوري لكم résultat final في la finale كيفاش غادي يجو. كاين ثاني هادو اللي غادي ندير فيهم البوفات، هاد البوفات غادي نديرهم هنايا. دوك نقول لكم سعر البيع تاعهم. هادو غير تطبعوهم، ساهلين، تطبعوهم وديروا فيهم البوفه وانتوما راكم بعتوهم ودخلتوا دراهمكم. كاين ثاني هادو غادي ندير فيهم كوجاك والحلوى ولا شوكولا ولا هادو. كاين هادو ثاني غير ت imprimer هم، اللي ما عندهاش imprimante imprimer هم غير في السوبر. هادو هما التحضيرات نتاعنا نتاع العيد، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. دوك نوري لكم كيفاش غادي يخرجوا، يعني الطريقة هادو غادي تلقوهم واجدين، هادو التصاوير غادي تلقوهم واجدين، غادي تحوسوا في كاين application اسم تاعها Pinterest تلقوهم واجدين. والاسماوات انا هادو هما قالوا لي كتبينا اسماوات تاعهم، اللي تبغي تبيعهم بلا اسم تقلع الاسماوات، تكتب غير عيد مبارك وتبيعهم، ينباعوا هادو خاويين. كاين اللي تبيعهم عامرين كيما انا، هادو بغيت نبيعهم خاويين، كل وحده وشا تعمرهم. وهادو صح غادي نعمروهم، هادو ثاني غادي نعمروهم. استنوا دوك نوريكم في la finale كيفاش غادي يجوا. كيما هنايا الشيرات غندير لهم ال rose وال rouge، والشاشره ندير لهم الخضر والازرق. هادو غادي ندير فيهم البوفات، دوك نوريكم كيفاش غادي يخرجوا، غادي يخرجوا شابين بزاف. شوفوا لي بعد ما درت فيهم هذاك البالونات كيفاش جاو شابين. هادو كاع راهم commandينهم عليا بالاسماوات. كاين شحال من وحده قالت لي كتبي لي اسم تاع ولدي، كاين اللي تبغي تمدهم نهار العيد هكا كيجيو يغافروها الاطفال وكاع. شوفوا كيفاش جايين شابين، كيما هنايا راه راني كاتبه يونس وكاع، والطريقة ساهله، دوك نوري لكم كيفاش ديروا. شوفوا كان هذه قلت لكم imprimer وها، هنا غادي تحلوها وهنايا تحلوها وتدخلوا البالونه نتاعكم. شوفوا كيفاش جاو شابين هادو كاع طلبيات، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. دوك نكمل هادو ونكمل هادو ونوري لكم ثاني كيفاش خرجوا ونقول لكم سعر البيع تاعهم، وعلى بالي غادي تدخلوا منهم دراهم وغادي ديروهم كمشروع. اذا ما درتوهمش في هاد العيد غادي على بالي غادي ديروهم العيد الجاي، عيد الاضحى ولا عيد الفطر الجاي ان شاء الله لحيانا ربي. دوك نكمل هادو ونكمل هادو ونوريكم كيفاش خرجوا ونقول لكم شحال تبيعوهم. راني وليت لكم الشيرات بعد ما كملت، كي كملتهم كاع هادو les commandes ومازال باقي لي، عييت بزاف والله ما ساهله، عيينا بزاف مع الكاطو كاع راكم عارفين. شوفوا راني كملت هاد la commande، كون نوريكم ثاني la commande الزوجة. قبل ما نكمل معكم الفيديو ما تنسوش تدعموني ب abonner و j'aime، واللي ما دايرت لي abonner ما تنساش دير لي abonner باش تكبر اللمة تاعنا ويلحقكم كاع جديد نتاعي. شوفوا راني كملت هاد les commandes، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. هادو كاع les commandes تاع الناس راهم commandينهم عليا بالاسم. كما على بالكم هذا العيد فرحه للكبار وخصوصا للصغار. شوفوا خدمت هاد les sacs، هادو كاع commandوهم عليا. شوفوا كملتهم دروكا، راهي الساعة راها 1:30، هذا وين كملتهم، مازال باقي لنا من هادو. شوفوا هادو les sacs هادو كيما راكم تشوفوا فيهم هكا، ها وين هادو هكا الثمن تاعهم 4000، 4000 خاويين كيما هكا 4000، تقدري تعمريهم لهم. بالشوكولا ولا كيما هكا، ديري فيهم شوكولا كوجاك وشوكولا وتزيدي ال prix نتاعك. انا نخدمهم خاويين، هادو خاويين خدمتهم لهم 4000. شوفوا كي شابين هادو، يوزعوهم عليهم نهار العيد ولا كش وحدين هكا يجوا عندكم ضياف، ولا تقدروا تخدموهم لهم بلا اسم كيما هادو. شوفوا كيما هادي commandتهم عليا بلا اسم، قالت لي كتبي لي غير عيد مبارك. قالت لي اللي جو عندي هكا البز اللي جو عندي، قالت لي نعمر لهم فيهم، قالت لي parce que ما على باليش كاين ولد جواريني، كاين la famille وكاع، قالت لي نخدمهم بلا اسم خير، اللي يجي عندي قالت لي نمد له. شوفوا كيفاش شابين هادو، الثمن تاعهم 4000. غادي نروحوا للموديل الزاوج، قلت لكم خاويين هادو 4000، راني وريتكم الطريقة غير تطبعوهم، واللي ما عندهاش imprimante في السيبر وانتيا طبعتي وخدمتي على روحك، même تقدي ديريه كمشروع هكا لولدك ولا يبيعهم برا ولا بلا اسم، كيما هكا يبيعوهم بلا اسم. وهذا الموديل زوج، هادو ثاني راهم commandينهم عليا، كاين اللي كتبت لهم فيهم الاسم، كاين اللي ما كتبت لهمش فيهم الاسم. ها وين شوفوا هنايا عمرتهم لهم بالكوجاك ودرت لهم معاها بوفا كما راكم تشوفوا، كاين اللي فيهم الاسم وكاين اللي بلا اسم. ها وين مازال ما كملتهمش، راني غير معاهم، هاد la commande مازال ما كملتهاش، هادو كملتهم ومازال باقي لي هادو. هادو شابين بزاف، شوفوا هادو معمرين، même هادو تقدروا ثاني تعمروا فيهم بوفا ولا حاجة اللي تكون عندكم تعمروهم فيهم وتفرحوا بهم الباص. شوفوا كيف شابين. هنايا الشاشره درت لهم الاصفر ودرت لهم هكا حاجة تاع الشاشة، درت لهم الاصفر، درت لهم الازرق، كيما الشيرات درت لهم الموف، درت لهم ال rose ودرت لهم كوجاك. دوك نوريكم وحدين راني كاتبه فيهم، وكاين تاني موديل واحد اخر دوك نوريهم لكم، ودوك نقول لكم تاني الثمن تاع هذا شحال تبيعوه. شوفوا الشيرات هادو ما كتبتش فيهم الاسم، اللي كتبت فيهم الاسم راه داتهم les commandتهم عليا، نسيت ما صورتهم لكمش، داتهم عليا المراة اللي commandتهم عليا، كتبت لهم فيهم الاسم تاعها تاع ولادها وكاع. وهادو اللي commandوهم عليا كاع قالوا لي خدميهم لنا بلا اسم كيما هكا، قالوا لي اللي يجي غافرنا نهار العيد نمدوا له. هادو انا ثاني راني خادمه ليا، غادي تاني نحطهم، راني عادة زعما ما imprimيتهمش، راني عادة كي بديت نصمم فيهم تاني درتهم بلا اسم، قلت لي يجي عندنا يغافرنا نمد لهم. هادو كاع les commandes تاع الناس ان شاء الله يفرحوا بهم، وان شاء الله كنت عند الثقة تاعهم، كاع commandوهم عليا الله يبارك. كاع الناس تبغي تفرح البز هكا ولادها ولا ولاد الجوارين ولا la famille يبغوا يجوا يغافروا هكا، تمدي لهم هكا يفرحوا بها. شوفوا كيفاش جاية شابه. هادو الثمن تاعهم كما راكم تشوفوا، هادي بيها بالكوجاكا بالبوفا هادو 4000، والثمن تاعهم هذا معقول. كيما البوفا هادي انا نشريهم جملة، تشروهم جملة شكاره كاع بورصة كبيرة تشروها، والثمن تاعها ينقام لكم قل من 1000. هاد البوفه تنقام لكم قل من 1000 الثمن تاعها. هادو شروهم تاني جملة، ما تشروش بالحبه غير من الحوانيت، شوفوا لي بيعوهم جملة ولا غادي ندي عليك كاع شكاره شحال تحسبها لي يحسبها لك bon prix. تاني هاد الكوجاكيت وهادو ت imprimوهم، هادو الثمن تاعهم 4000، وهادو تاني الثمن تاعهم 4000، في زوج 4000. هادو خاويين 4000، وهادو بيهم بالكوجاكا بالبوفا 4000. دوك نوريكم تاني الموديل الثالث والاخير، وشوفوا عطوني رايكم، وان شاء الله يكون عجبكم هاد الفيديو وهذا الموديل. غادي نروحوا درك الموديل التالي، وهذا النوع الثالث الموديل الاخير. شوفوا كيفاش شباب، هادو تاع شاشره وهادو تاع شيرات. الاول اللي وريتها لكم صبروا، هذا فيه كوجاكا وفيه بوفا وفيه كوجاكا وفيه بوفا، وهذا فيه غير شوكولا، هذا فيه غير شوكولا وهذا فيه كوجاكا وبوفا. هذا تاع الكوجاكا والبوفا هذا تبيعوه ب 4000، وهذا تاع الشوكولا هذا تبيعوه 3000، 3000، هذا 3000. هادو شوفوا تاع شيرات، شوفوا كيفاش جايين شابين. من بعد ن décorيهم انا كي نخدم ليا نهار العيد ن décorيهم ونوريكم تاني الحطه تاعي تاع العيد. هادي الشوكولا هادي دير 100 دورو ماشي غالية، وتقدروا تخدموهم وتبيعوهم تاني نهار العيد. نهار العيد هكا تبيعوهم ويجوا يشروهم عليكم، ولا تبغوا تمدوهم للاطفال ولا ديروهم كمشروع. مازال العيد ان شاء الله وتخدموا بيهم. هذا مشروع مربح بغيت نفيدكم به. بغيت نفيدكم به الشيرات. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. اللي ما راهش دايرت لي abonner ما تنساش تدعمني ب abonner و j'aime وتفعيل الجرس، ما تنسوش تخلوا لي تعليقاتكم لتحت في les commentaires. انا نخليكم نتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله، ولا ما تلاقيناش ونتلاقوا حتى من وراء العيد. غادي نقول لكم دركا صحة عيدكم وتعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله. واللي راها نسيت ما قلت لكمش، اللي راها باغية اي استفسار او اي سؤال غادي نخلي لكم فيسبوك تاعي تحت ورسلوا لي في الفيسبوك نتاعي.